الجدري او الجدري المائي من الامراض الجلديه واللي شايفينها كتير الايام دي بالذات، والحقيقه ان دي عدوى فيروسيه ممكن تحصل في الاطفال، ممكن تحصل كمان في الكبار. بيظهر في صوره حبوب، ممكن تبقى بقليل ميه صغيره قوي، بتبقى طبعا مزعجه، بتنتشر كتير في الجسم وفي الوش، ممكن كمان بعد التئامها تسيب اثار مكانها. الحمايه منها بيبتدي من سن الطفوله، لان في تطعيمات دلوقتي خاصه بالحمايه من الجدري او من التشيكن بوكس. طيب بالنسبه للكبار وخلاص ما طعمناش وجالنا، التعامل معاها بيبقى مضادات للفيروسات وبطريقه مبكره. كل ما كان العلاج بدري كل ما كان احسن. نقطه كمان، هي من الامراض المعديه جدا لما بتظهر في الاطفال، ممكن يعدوا اطفال تانية، ممكن حد كبير تنشط عنده، يعني كان جاله قبل كده الجدري وهو صغير فما يظهرش عليه وهو كبير مش هيحصل له جدري تاني، ولكن اللي ممكن يحصل ان الفيروس ده بيفضل عايش خامل في الخلايا العصبيه، وبالتالي ممكن ينشط تاني في صوره ايه بقى؟ في صوره الحزام الناري اللي بيبقى سببه اصلا نفس نوع الفيروس.